السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم هذا المخور الاماراتي، كيجي رائع. هانتوما راه عندي نفس بحالو نفسو عندي منزل في القناة، غير هذا مختلف هنايا في الزواقه كما كتشوفوا الزواقه ديال الصدر، والصدر كيجي مجموع هكا شوية. هانتوما الكميمات الطرزه اللي فيهم. خلاص هذا راه كلوش، جاي كلوش من التحت غير ملبوس ما كيبانش في المانكان. يعني صافي هذا هو الاختلاف، نفس اللون. بالنسبة للطريقة ديال الفصاله راه عندي منزله في القناة اللي بغات تشوف الفصاله والخياطه ساهل. شي نهار ان شاء الله نشاركو معكم في القناة، واللي بغات بحالو نخيط لها بحالهم مرحبا بها، تواصل معايا في الواتساب. وشكرا لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله، وفي امان الله.